ممرمس. نحب برشا الحوت المشوي، نشوي انا، نفوحو مليح. بناتي كي يجيو من باريس ولا كي نمشي بحذاهم، بنتي كتبت على ال ardoise، عندي ardoise في الكوجينه حتى كتبت عليها restaurant chez papa. نحب مثلا الملوخية نحبها، اما نحير في تطيبها، نحير شوية خاطر نحبها بالعلوش. Des goûts douteux mais c'est ça mon goût. نحب برشا ماكلة العيد، نحب الحوت المالح رغم اللي الطبيب يقول لي ما تاكلش الملح. اختي تعمل لي، خاطر من اللي مات امي ما عادش نهبط لصفاقس، نمشي بحذا اختي في العيد، تعمل لي داير ولدها عنده le même problème تاع الملح، تعمل لنا حوت مالح تزيد تغليه تنقص منه الملح. نحب برشا القلايه الصفاقسيه مع البازين، نحب الحاجات هذيا. Je suis très fidèle à certaines traditions. Il y a beaucoup de plats tunisiens que j'adore. معناتها نحب برشا المشوي، العلوش المشوي، لكن نعرف اللي هو في برشا كوليسترول، نقصت منه. لكن نحب ناكل العلوش المشوي في restaurant اللي يطيب المشوي على الفحم. فما واحد في بلاد العربي نهبطوا، ثم restaurant مش بعيد، ثم تدخل من السراجين تلقى restaurant يشوي في عم جيتين نتاع الشارع نتاعو، هو يشوي بنين ياسر. Donc هذوك نحبهم برشا ويعطينا معاه صوص. نحب الحاجات اللي généralement يخافوا منهم خاطر يعملوا غاز. نحب مرقة لوبيا، نحب المرمز، اللبلابي bien sûr. اما اللبلابي ساعات نطيبه في الدار، اما احسن حاجة تمشي للحانوت نتاع اللبلابي اللي يعرف يعمل les défauts نتاعو، هكا les produits اللي انا ما نعملهمش، produits chimiques باش يطيب فيسع باش يتحل. وتوا اكتشفت وليت نشري les épinards ونغلي les épinards في الماء ونحط معها الحمص، يتحل الحمص بال épinards، بالحق يتحل بال épinards، البصل يتحل، كل شيء، تولي صوص تعمل كيف. كانك تحب تعملها جرب.